اسعد الله مساكم كل خير، يا مرحبا ومسهلا غالي. اليوم جايب لكم مشروع انا دائما اعلن عنه اللي هو زيت بروكسي. زيت بروكسي هو شامل تساقطات الشعر، اذا كان شعرك خفيف، الشنب، اللحيه. انا يا حمد والله ما بجربته، لكن اكثر الناس اللي جربوه يمدحونه. ما اقول لك مع 99% كلهم خلاص طلع لهم شعر، لا، بكون معك كذا. اقول لك اكثر الناس استفادوا منه. هذا طال عمركم عندهم الحجم اللي هو زيت البروكسي الأصلي المرخص من هيئة الدواء والغذاء، أعتقد عندهم في السعودية. توصيل جميع مناطق الدوحة، شمال جنوب. وعندهم عروض على العروض اللي عندهم. إذا بتطلب علبتين تجيك علبتين معها مجانا، بتطلب 3 علب تجيك 3 علب مجانا، 4 يعني 8. فبحط لكم الحين رابط الواتساب وحسابهم الانستغرام. بالتوفيق يا غالين، والتوصيل جميع مناطق قطر، واعتقد انه موجود في السعوديه بعد. روح اللهم صل على اخو سهل. ابدا اخو سهل، ما شاء الله ما شاء الله، شعور حلو يا اخي. ابو عوف، اللهم صل على محمد، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد، ما شاء الله. كل شيء كيف زين؟ أنا زين الحمد لله. والله اليوم مبارك ليل. أنا هو بزيادة مطر زيادة كم يعني تقريبا 2016 سنة بعد، 4-5 سنة بعد أنا اليوم شوف مطر سيليان كاريدا جوا. والله الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. أنا هو بواجد مطر والله قسم بالله. اليوم بعد يجي أبارك نفر فاضل بن عيسى نفر زين 100 نفر. أبارك نفر هو يزي مطر يزي أشهد إن نفر. أنا هو على راسي فاضل بن عيسى.